السلام عليكم اخوان، مساكم الله بالخير وعودة طيبة لعشاق حمام الزاجل الاساطيري وعشاق حمام يعني لا يضاهي حمام بمعنى الكلمة، وهو اليو هيرمنز مباشر. جايب لك قطعة ولا اروع ولا اجمل من هاي القطعة التي لا يضاهيها فحل بمعنى الكلمة لحمام اليو هيرمنز. اخوان يعني ما اريد شو اسولف لك اخوان، شو اسولف لك وانت سالفتي، وش اقول لك غير احبنك حبيبي. من تمر بيه اسأل علي وقل لي شنو هالجمال الفتاك. حفيد لل900 وحفيد الديجان اليو هيرمنز مباشر، وما أدراك ما هاي المواصفات التي لا يضاهيها مواصفات طبيعية بمعنى الكلمة لحمام العملاق اليو هيرمنز، حفيد ال900 وحفيد الديجان بنفس الوقت، واليو هيرمنز المعتزل. اخوان هذا الطير اذا ينزل برا بيش ينباع، يعني 2014 ابن ال900 ب79 ورقة. زين هذا من جهتين، حفيد لأفضل كبل لأفضل حمام الديجان وحفيد ال900، وما أدراك ما ال900 على بنت الكتل الليدي، ال900 على بنت الكتل طالعة الأم، الأب الكتل على بنت الأولمبي، الديجان على بنت الأولمبياد طالع الأب. وتعال تفرج لي على هاي ال design والمواصفات التي لا تضاهيها مواصفات. شنو المنقار، شنو الوجه، شنو الجسم، شنو المواليد 2016 اخوان، يعني حفيد ال900، يعني حفيد الديجان. خرب روح ابو الحمام اللي يلحق هذا الحمام واللي يضاهي هذا الحمام واللي يجيب بهاي الخطوط مثل هذا الحمام. تحياتي واشواقي لعشاق حمام اليو هيرمنز وعشاق ال900 وعشاق الديجان مباشر والليدي بنت الكتل. تحياتي واشواقي، وهاي الشهادة امامك، ما اريد اطول عليك. اتفرج حبيب قلبي، ال900 على الليدي بنت الكتل، الديجان على بنت الاولمبياد طالع الاب. اذن مثل ما جاي تشوف امامك.